الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه. السيد رئيس المجلس الإقليمي، السيد رئيس مجلس بلدية مدينة عرائش، السيد البرلماني رئيس مجلس بلدية مدينة التطوير، السادة رجال السلطة، السادة رؤساء المصالح الإقليمية، السادة رؤساء المصالح الخارجية بالإقليم، السيدات والسادة أفراد الجالية المغربية المقيمة بالخارج، السيدات والسادة الحضور. أشاركني بهذه المناسبة السعيدة أن أرحب بأفراد الجالية المغربية المقيمة بالخارج على تفضلهم بتلبية الدعوة وحضورهم هذا اللقاء الخاص بالاحتفال باليوم الوطني للمغاربة المقيمين بالخارج، والذي يصادف 10 غشت من كل سنة، والذي ينظم هذه السنة تحت شعار شبابنا في الخارج، طاقات، تحديات، ورهانات المستقبل. ويأتي تكريس هذا التقليد السنوي الحميد تنفيذا للتوجيهات الملكية الإسلامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده، الهادفة إلى جعل قضايا الجالية المغربية جزءا لا يتجزأ من الرهانات الوطنية الكبرى، عبر إيلاء عناية خاصة لقضاياها، والتي تعكس العديد من الخطط التوجيهية لجلالته حفظه الله الموجهة للشعب المغربي في مناسبات عدة وطنية عدة، وكان آخرها الخطاب المولوي الإسلامي الموجه للشعب المغربي بمناسبة عيد العرش المجيد، حيث قال جلالته: إن اهتمامنا بأوضاع المواطنين في الداخل لا يعادله إلا حرصنا على رعاية شؤون أبنائنا المقيمين بالخارج، وتوطيد تمسكهم بهويتهم، وتمكينهم من المساهمة في تنمية وطنهم. مضيفا حفظه الله: يتعين تحسين التواصل والتعاون مع أفراد الجالية بالخارج، وتقريب الخدمات منهم، وتصعيد وتحديث المصادر، واحترام كرامتهم وصيانة حقوقهم. انتهى كلام جلالة الملك. كما يندرج هذا اللقاء في إطار الاستماع لانشغالات أفراد جاليتنا ومعرفتهم بتطلعاتهم فيما يخص تحسين أوضاعهم سواء بدول الإقامة أو بوطنهم الأصلي، خاصة فيما يتعلق بقضايا الشباب في دول الاستقبال. كما أنها تعتبر عربونا على انشغالات حكومة صاحب الجلالة بقضايا أفراد الجالية المغربية المقيمة بالخارج، وتجسيدا للسياسة التي ما فتئت تنهجها الوزارة المكلفة بالمغاربة المقيمين بالخارج وشؤون الهجرة، وبتنسيق مع كل القطاعات الحكومية، وذلك من أجل تعزيز الروابط مع وطنهم الأم واندماجهم في بلدان الاستقبال. ولتحقيق هذه الأهداف النبيلة أحدثت عدة هيئات، نذكر منها على سبيل المثال مؤسسة حسن الثاني للمغاربة المقيمين بالخارج، مجلس الجالية المغربية بالخارج، مؤسسة محمد الخامس للتضامن، بتعاون وثيق مع جميع القطاعات الحكومية المعنية والهيئات والمؤسسات القضائية ومنظمات المجتمع المدني والأكاديميين والمتخصصين في التقنيات والإعلام والتواصل. وتماشيا مع هذا التوجه تم إحداث اللجنة الدائمة لمعالجة قضايا الجالية المغربية بالخارج على صعيد إقليم العرائش، لمعالجة المشاكل التي تعرض على مصالحها من طرف أفراد الجالية. إن اختيار شعار شبابنا في الخارج، طاقات، تحديات، ورهانات المستقبل، كتعبير يربط الشباب برهانات المستقبل، يحمل الكثير من الدلالات. فالشباب ليسوا فقط جزءا من الراهن، بل هم أيضا صانعو المستقبل، وهم أيضا الفاعل الاجتماعي الأهم في الواقع والمؤثر في الحاضر، وإن تعددت وتراوحت تقويمات هذا التأثير سلبا وإيجابا. ولا ريب أن قدرة شبابنا في الخارج لا تحل على تحويل الأحلام إلى حقائق وطموحات إلى إنجازات على أرض الواقع، تتطلب منا أن نمهد له السبل كي تنطلق هذه الطاقات، وأن ترفع كل القيود والمعوقات مع دعم الآليات التي تساعد الشباب على العمل والإنجاز وتبادل الخبرة والتعاون المشترك. كما أن اهتمامنا بشبابنا في الخارج نابع أيضا من الرغبة الأكيدة في مده بوسائل التمكن من معرفة هويته ومقومات شخصيته الوطنية، مستوعبا بأسباب الحداثة ومن أرقى ما بلغته الحضارة الإنسانية، واثقا من ماضيه وتراثه، نابذا لكل النزوعات والدعوات المتطرفة الداعية إلى الكراهية ونبذ الآخر، متشبث بقيم التسامح والوسطية التي هي جوهر ديننا الحنيف. كما أن الاهتمام بشبابنا بالخارج يأتي في ظل ظرف اقتصادي دقيقة يمر منها الاقتصاد العالمي وما يعرفه من أزمات وصعوبات،
لذا فإننا نضع رهن إشاراتكم، وأخص بالذكر هنا شباب الخارج المنحدر من إقليم العرايش والمؤهلات الطبيعية والاقتصادية الهامة التي يزخر بها الإقليم، والتي تبقى رهن إشارتكم للانخراط في تنميتها وجعلها أداة وقاطرة للتنمية المحلية عن طريق الاستثمارات المنتجة. وقد تم اتخاذ مجموعة من الإجراءات التي تهم استثمارات مغاربة العالم كخطوة إيجابية في مجال تشجيع وتحفيز استثمارات شبابنا بالخارج مع مواكبتهم عن طريق اتخاذ مجموعة من الإجراءات المصاحبة في إطار الاهتمام بانشغالاتهم والإنصات إلى تخوفاتهم. وفي هذا السياق لا بد أن نضعكم في الصورة العامة للإمكانيات المتاحة التي يوفرها لكم إقليم العرايش. فهذا الإقليم توفر على مؤهلات اقتصادية مهمة واكبة تحولات ملحوظة على مستوى البنية التحتية القادرة على استيعاب استثماراتكم واستثمارات شباب الخارج في مختلف المجالات. وقد تجسدت من مؤهلات من خلال إعداد مخطط استراتيجي لتنمية إقليم العرايش تنزيلا ومواكبة للمشاريع والأوراق الكبرى التي تعرفها بلادنا. كما أن المصالح الإدارية المعنية تعمل جاهدة على تسهيل وتبسيط المصادر الجارية العمل في إطار التماشي مع انخراطكم في مسلسل التنمية الاقتصادية والاجتماعية للإقليم. وندعو بنفس المناسبة المؤسسات والإدارات والهيئات الصاهرة على معالجة قضايا الجارية بالإقليم لتحسين وتطوير الخدمات المقدمة وتسريع وتيرة الإنجاز بالنظر لمحدودية فترة مقام هذه الشريحة من المواطنين بأرض الوطن، حيث دعا صاحب الجلالة نصره الله في خطاب العشر الأخير إلى تحسين التواصل والتعامل مع أفراد الجالية بالخارج وتقريب الخدمات منهم وتبسيط وتحديث المصادر واحترام كرامتهم وصون حقوقهم. وفي الأخير أتوجه بالشكر مرة أخرى لكافة أفراد الجالية المغربية المقيمة بالخارج الذين ما فتوا يزورون وطنهم الأم وعلى مدار السنة، وأتمنى لهم مقاما طيبا في وطنهم. والإشارة فإن هذا اللقاء سيكون مناسبا لإنصات لمجموعة من العروض يلقيها على مسامعكم مسؤولون عن المصالح الخارجية تهدف إلى تعريف الإمكانيات والمؤهلات التي يعرفها الإقليم. حفظ الله مولانا أمير المؤمنين وحامي حمى الوطن والدين صاحب الجلالة الملك محمد السادس أدام الله نصره وعزه، وخلد في الصالحات ذكرا بما حفظ به الذكر الحكيم، وتولاه بالنصر المبين، وسبغ عليه نعمة ظاهرة وباطنة، وألبسه رداء الصحة والعافية، وأقر عينه بولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير الجليل مولاي الحسن، وبسروه السعيد صاحب السمو الملكي الأمير السعيد مولاي رشيد، وبكافة أفراد الأسرة الملكية الشريفة، إنه سميع مجيب وبالاستجابة قدير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.